à petit certains chapitres, notamment le hub créatif Yeradine qui commencera bientôt avec Mehdi. Et au jour d'aujourd'hui, on a des partenaires مختلفين. On a la ville de Marrakech à travers la mairie et la région de Marrakech-Sati à travers le conseil de la région. كيفاش كنا ensemble. يقولنا عوض ما نمشيو هاد لي ستارت ابور لي جون كرياتور دو بروجي عوض ما يمشيو بطريقه انتروسبكتيف يفكروا في اشنا هو البروجي اللي غيخدموا عليه اجي نسولوا لو مارشي اجي نسولوا لي بايور اجي نسولوا لي زاكتور ماجور اللي كاينين في لا سين quels sont les problèmes. Et le premier problème اللي طرح علينا en tout cas في la ville de Marrakech il y a le problème de la pollution de l'air. On a été stupéfait de savoir que Marrakech c'est la deuxième ville la plus polluée au Maroc. Et je suis un produit de Marrakech, je vis à Marrakech, j'ai jamais pensé qu'elle était autant polluée. Et la raison majeure pour laquelle cette ville sévit et accuse le classement de la pollution, c'est parce que qu'il y a trop de motos, et des motos à combustion. كلشي كيتشكى منهم ولكن للاسف راه هذاك هو الحل الوحيد اللي كان هذه المده طويله على ود الناس اللي بغا يتنقلوا اللي بغا يمشي لخدمته كيستعمل الموتور ودرنا واحد ميكرو تروطوار اللي جاب لينا اشنا هو الكومبورتمون تاع الناس مع لا موتو كيفاش كيفكروا فيها ايتترا اي كلشي كيقول انه راه بحال دراعو ما يمكنلهاش يحيدها بحال رجليه. دونك ليدي هي اننا نشدوا المشكله نسولوا الناس اشنا هو الفكره نتاعهم عليها ونعيطوا على tous les professionnels de manière verticale et horizontale اللي كيخدموا في هذا المجال ديال لا موتو باش نقولوا لهم اشنو هما الحلول اللي عندكم. اكيد انه لا ريجيون او لا ميري ما كانش محتاجه لينا حنا بالضبط باش تحل هذا المشكل، ولكن كنظن انه الحكامه الجديده اللي كيمشيو ليها كيتطلعوا ليها المدن الذكيه هي حكامه اشتراكيه. غاديش نقول ولا تشاركيه باش هاد الحكامه التشاركيه هي كنعيطوا على الفاعلين في البريفي في الميدان الخاص، كنعيطوا على الفاعلين في الميدان الاكاديمي، كنعيطوا على لي ديستريبيوتور لي فابريكون لي كونستركتور وكنقول لهم كيفاش تندمجوا كلكم في هذا الحل الجديد اللي بغينا نطبقوا. دونك هذا هو الباب الاول. وكانت المفاجاه ساره جدا ملي لقينا انه لا ريجيون دو مراكش مستعده انها تدعم 20,000 دراجه ماشي ناريه، دراجه تستعمل الطاقه المتجدده. وكنقول الطاقه المتجدده باسكو في الاول فاش يلاه بدينا حنا نيت هاد لورغانيزاسيون ديال هاد ليفينمون كنا كنتخيلوا انها غتكون طاقه الكتريك، مي لا فيريتي سي كو اكتشفنا انه كاينين طاقات اخرين، كاينه طاقه ديال الهيدروجين، كاينين des moyens qui sont hybrides. Donc l'idée chez nous c'est que pendant 48 heures il va y avoir un challenge اللي غيدخلوا ليه واحد المجموعه نتاع des petites équipes فيهم des gens qui appartiennent à des entreprises, فيهم des gens qui sont des développeurs, فيهم des gens qui viennent de l'académie. Et في الاخر ديال هذا الماراثون يعني نهار واحد في لا فان دو لا جورني واحد فيهم غادي يربح. الوغ شنو غيربح؟ حنا ما بغيناش نديروا هذاك الباب ce petit côté juste cérémonial et festif نتاع كنعطيو une enveloppe غادي نعطيوه لاكسي الفينونسمون باش يدير البروتوتيباج نتاعو. لما كنقولوش اون بيرسون كنقولوا لو جروب كنقولوا ليدي، ولكن التقبيه شكل باش حنا غاديين في هذا الهاكاطون بفضل ليكم نتوما اوسي لي ميديا هي حتى دوك الاخرين اللي عندهم افكار اخرى غادي يبانوا، وملي غادي يبانوا غادي يستقطبوا هذيك الماده، غيستقطبوا داك الانفستيسمون ديال سيغتان بارتنير. Donc là c'est l'occasion de briller, c'est l'occasion de montrer qu'il y a de l'idée, qu'il y a de l'énergie, mais qu'il y a aussi de l'efficience et de l'efficacité. Donc كنعطيوهم موعد نهار الحد في الليل. إلا كتاب غادي نقدروا très simplement ندوزو من لا بارتي ديال البروتوتيباج لا بارتي ديال لاكسيليراسيون. دونك كأي مشروع كنحاولوا نقلبوا ليه على التمويل، ولكن هذه المره كندويو على تمويل اندستريال. On parle de grosses enveloppes, on parle de gros industriels. On est très
ouverts à nos partenaires de l'étranger, l'Europe ou d'autres pays, d'autres continents. Mais nous avons un challenge intime, intrinsèque, هي أنه على الأقل 40% ديال هذه الدراجة تقاد هنا في مراكش. دونك بغينا نخرجوا بحل آخر لمشكل آخر، المشكل ديال l'employabilité. Si on monte une usine, si on monte une unité de montage ou là de fabrication ديال هاد لي موتو durables, ça veut dire que حنا مشكلة كبيرة لهاد المدينة اللي مشتاقة أنه تكون عندها واحد الفاعلية industrielle. Alors, أكيد ما بين عندنا واحد طاقم ديال التحكيم le jury il va prendre en charge plusieurs types de critères ما بيناتهم la faisabilité économique حيت انهم يخلقوا لنا دي بورش اللي غادي يشريوهم بجوج ولا ثلاثه تاع الناس فراه هذا خارج من سميتو. وكاين واحد الفكره كنتمناو انه يتبناوها لا ماجوريتي تاع لي زيكيب هي لا ريبريز نتاع لو بارك اكطويل. يعني شي واحد اللي عنده دراجه ما يحسش براسو دون لوبليغاسيون دو يحاول يشري دراجه اخرى. كاينين افكار اللي يقدر تمشي في هذا الباب انه ناخذوا الدراجه اللي موجوده ونبدلوا فيها غير باك الموتور تماما واخا غير نقصوا فيها باش نكون تيغاتير وما بغيتش نخطر على المجرى ديال المسابقه. كاينين الناس اللي غادي يجيو غير بفكره ديال الكاسك، كاينين الناس اللي غادي يجيو بفكره ديال شي حاجه باش تخبى ديك دي توي ديشابمون، كاينين دي جون اللي غادي يجيو باش يزيدوا de l'électricité ou de la batterie à côté du moteur combustible. كاين الناس اللي غادي يجيو بالهيدروجين. On va pas insulter le futur. Là, on doit rester neutre en tant qu'organisateur. Aujourd'hui, on passe la main, on est optimiste. ما نعرضوش عليك العباس، ما نعرضوش على لي ميديا، ما كانش عندنا غايه، ما غاديش نثبتوا داكشي اللي كنقولوا بهاد الكاميرات وبهاد المنصه الا ما كناش اوبتيميست. الله يبارك.